إليكم شحرورة الوادي صباح. مرحبا يا حبايبي. بليلة حب ووفاء ال MTV بتنتقل بالصوت والصورة إلى جوار الأسطورة. ما بفضل كون غير صباح. سفرني معك. رفاق وأحباء وأصدقاء من أمريكا، مصر، سوريا ولبنان. ألو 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 بيروت. بيشاركوا الصبوحة أمسية حنين وتكريم. زي العسل. ذكريات من العمر. حب الناس هو اللي بيخلي الفنان يصبر على الحياة نفسها. وعشق الحاجات. شو بقول لصباح؟ إذا بدي خطير يمكن يكون هيك خطيرتي ما بها شي دم خفيف. جيب المجوز. لبنان يكرم صباح. يسلم للبنان واللي خلق بلبنان. مع ريما نجيب الجمعة 8:45 المساء مباشرة على ال MTV. وخلي الشقورة الصبوحة تغني ويهب البارود.